ترند اكسترا ترحب بكم أينما كنتم. Les pompiers هما اللي رفدوا، ماشي بابا وماما، مساكن ماتوا. تواصلت رسائل التعاطف مع الواقعة الأخيرة في الجزائر، حيث حظي مقطع لطفلة وهي تذرف الدموع بتفاعل واسع على مواقع التواصل الاجتماعي تعبيرا عن تأثرها بما حدث، كما وجه طفل مغربي رسالة تعزية مواساة إلى الشعب الجزائري. على بالكم يا ناس لي ما على بالوش بلي الاطفال ماتوا في هذيك الدار، انا حنحكي له هاد الحكايه، لازم تبكوا منها بزاف. انا بكيت منها déjà. شفتهم دراري دخلوا في واحد الدار فيها تواقي بزاف، باباهم وماماهم كاع ما عندهمش، لموا فيهم وغلاهم في هذيك الدار يتحرقوا ولا ما عندهمش كاع باباهم وماماهم، والأطفال تاعهم كاع ماتوا. جاو حطوهم في التراب وغلقوا عليهم. شحال حبوا احنا نروح ليهم ندعي عليهم، مساكن ماتوا، ربي يرحمهم، ما عندهمش باباهم وماما، سمعوا فيهم ورماهم. بصح ماما normalement قالت لي الاطفال هذوك اللي ماتوا يروحوا للجنة، يصيبوا ماماهم شابة على هاديك، يصيبوا باباهم شباب على هاداك، يبوسوهم ويعنقوهم، يكونوا à l'aise. والله les pompiers هما اللي رفدوا، ماشي باباهم وماما، مساكن ماتوا، ربي يرحمهم، وحطوهم داخل التراب، ارموا عليهم التراب، مساكن هما تاع قلبي، وكان غير ما ماتوا. شحال نحبهم، نحطهم يباتوا معايا، نفرش لهم يرقدوا، غدوة صباح يلعبوا معايا، نقصروا، نشربوا قهوة، ناكلوا الدلع، ناكلوا كل صغر، لو كان ما ماتوش والله. أنا جيبي أنا وش يا يا ربي العب إيه.